السلام عليكم. اليوم جيتكم بوصفه عجيبه معجزه الخوت اللي غادي تهنيكم من المشكل ديال السعال وحتى الناس اللي عندهم الكحه. وليدات صغار الا كانوا كيكحبوا لكم في هذا الوقت هذا البرد، نساء كبارين في السن، حتى الرجال اللي كيكحبوا كيكميو الكارو والصدر ديالهم عامر. هاد الوصفه الخوت غادي تنقي لكم الجهاز التنفسي نهائيا من جميع الامراض ان شاء الله. يلا معنا باش نحضروا الوصفه. السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده ان شاء الله. اليوم الخوت غنشارك معكم هذه الوصفه هذه اللي سمعتها عند الدكتور الفايت الله يجازيه بالخير، وجربتها مع الابن ديالي وعطات نتيجه الخوت من اول استعمال، من اول ليله عطات نتيجه، وحتى نتوما ان شاء الله تعطيكم نتيجه من اول استعمال. بالنسبه للناس اللي كيعانيوا من الكحه، سواء كانوا نساء كبار في السن، رجال، وليدات صغار، حتى الرجال اللي كيكونوا كيكميو الكارو الخوت وكيكون الصدر ديالهم عامر، يعني الكحبه ديالهم كتكون عامره. فهاد الوصفه الخوت كتعالج فحال هاد المشاكل هذه وكتنقي لك الصدر ديالك. وصفه مجربه، غتحتاجوا فيها جوج مكونات الخوت. هذا زيت الزيتون، وهنا عندنا 5 ديال الفصوص ديال الثوم، يعني 5 ديال الحبات ديال الثوم غادي نكبوهم على زيت الزيتون. وصفه الخوت مجربه، وانتم عارفين دابا حنا البرد وداكشي ضروري الوليدات ديالنا ما يكحبوا ما يمرضوا. فهاد الوصفه الخوت راه رائعه وفحال رحمه الله. غادي نضيف هاد 5 ديال الفصوص ديال الثوم، وغادي منين ضفت الخوت الثوم محكوكه على زيت الزيتون غادي نحركهم، وغادي نخليهم واحد 5 ديال السوايع، يعني بقاو واحد 5 ديال السوايع في هاد زيت الزيتون والثوم الخوت. من بعد غادي نجيب واحد الصفاي، من بعد الخوت ما كدوز 5 ديال السوايع على هاد زيت الزيتون والثوم، كنجيب واحد الصفاي بحال هادي وكنصفي غير الزيت اللي تلقات فيها ديك الثوم الخوت. كيف كتشوفوا طريقه الاستعمال سهله، كتخليو حتى الليل حتى يدخلوا وليداتكم الفراش ديالهم باش يبغيو ينعسوا. كتعطيهم ملعقه صغيره، ملعقه صغيره من هاد الزيت الخوت، ملعقه من الليل وحتى يدخلوا الفراش ديالهم حتى يتغطاو ويبغيو ينعسوا الخوت. راه وصفه رائعه ومجربه. بالنسبه للناس الكبار يقدروا ياخذوا ملعقه كبيره، اما الوليدات الصغار انتم عارفين انهم ما كيبغيوش زيت الزيتون، كتجيهم قاصحه واحد شويه. بالنسبه للناس الكبار ياخذوا معلقه كبيره، والوليدات الصغار ملعقه صغيره. هاد الوصفه الخوت راه كتنقي لنا الجهاز التنفسي، يعني الجهاز التنفسي ديالنا كيرجع بصحه سليمه الخوت، والله يشافيكم ويشافي جميع مرضى المسلمين. وكانت هذه هي الوصفه ديال اليوم. الى اول مره كتشوفوا القناه ما تبخلوش علينا بالاشتراك واللايكات باش دائما يدخلكم الجديد ديال ام يحيى. ما تنساوناش من لايكات الخوت، والله يشافيكم والله يحفظكم.